البروتينز. الثلاثه شابترز في الاول في سنه ثانيه، واحد اسمه كربوهيدرات ميتابوليزم، ونمره 2 اسمه ليبيد ميتابوليزم، ونمره 3 اسمه بروتين ميتابوليزم. يعني ايه كلمه ميتابوليزم؟ اول شابتر كربوهيدرات هنعوض حاجه ما خدناش سنه اولى، اللي هي كربوهيدرات كيمستري، اشكال الكربوهيدرات ما خدناش. طيب دي صغيره في الاول يعني. وبعد كده ايه بقى في الكربوهيدرات ميتابوليزم الشابتر الاولاني؟ ازاي الكربوهيدرات بتاع الدايت اعمل لهم دايجيشن الى صوره سمبليفايد بسيطه، فاقدر اعمل لهم ابزوربشن. دايجيشن اند ابزوربشن كربوهيدرات كيمستري دي حته صغيره في الاول. بقيه الشابتر بتاع الكربوهيدرات فيه ايه؟ هكتشف ان اكتر مولكيول كربوهيدرات جاي من الدايت المركب ابو 6 كربونات اللي اسمه جلوكوز، وهنعرف فيه في مبرر انه اكتر واحد جاي من الدايت هيبقى فيها سبب يعني. عشان كده الشابتر كله بعد كده هيتكلم على الجلوكوز اللي دخل جوه الخلايا بتاعتي ابو 6 كربونات ده، ازاي هتعامل معاه؟ عايز تعمل معاه ايه يعني؟ ازاي استخدمه as a source of energy؟ ما الكربونات الستة في ما بينهم بونز، روابط تساهمية كوفالنت بوند. ازاي افك البونز؟ يعني اعمله ديجراديشن افتته، واوكسيديشن وريليز اوف انرجي in the form of ATP. والطاقة لا تستحدث من عدم. energy never created. الطاقة اصلا جاية منين؟ اللي جوه روابط الجلوكوز. الجلوكوز ده اصلا انا اكلته من النباتات. حد فاكر من ثانوي النبات جاب الانرجي منين؟ عشان يعمل بايوسينثيس اوف جلوكوز. ضوء الشمس، سولار انرجي، عمليه الفوتو سينثيسيس. النبات جاب الكربونات from atmospheric carbon dioxide ووتر من السويل من التربه، ولزق الاتومز على بعض عن طريق الطاقه من ضوء الايه؟ الشمس، سولار انرجي، فوتو سينثيس تمثيل ضوئي، وطاقه مخزنه في الروابط وصورتها حركه الالكترونات حوالين الاتومز. وانا بقى بفات الجلوكوز واطلع الطاقه عشان انرجي نيفر لوست، الطاقه لا تفنى، لكن انا بطلعها in the form of ATP جوه الخلايا، وهي اصلا مصدرها ضوء ايه؟ الشمس. فنص الشابتر الاولاني ازاي تعمل ديجراديشن، اوكسيديشن اند ريليز اوف انرجي من تفتيت الجلوكوز، ده اسمه تكسير، تفتيت، اطلع طاقه، ده اسمه كاتابوليزم اوف جلوكوز. ده اسمه ايه؟ كاتابوليزم. ده هيبقى نص الشابتر، هيبقى حاجه مفهوميه 10 خطوات اسمه جلايكوليسيس، يعني لايسيس اوف جلوكوز، يعني كسر الجلوكوز. وساقيه في الميتوكوندريا اسمها كريبزين سايكل بخطواتها وبالامراض بتاعه الجلايكوليسيس والكريب سايكل. هنا في امراض وراثيه كتير عكس سنه اولى بقى. النص الثاني من الشابتر بتاع الكربوهيدرات مش كاتابوليزم جلوكوز. لو عندك اناف انرجي وبالتالي جلوكوز بزياده مش عايز تفتته وتاكسده، ممكن تخزنه، تلزق الافات الجلوكوز مولكيولز مع بعض كوفالنت بوند وتبني مركب ضخم اسمه جلايكوجين. ده مش تفتيت واكسده، ده بنيت حاجه كبيره من فتافيت صغيره جلوكوز مولكيول لزقتهم في بعض. ده ما اسموش كاتابوليزم، ده اسمه انابوليزم. عكس كلمه كاتابوليزم كلمه انابوليزم، بناء. وازاي تبني جلايكوجين كبير من جلوكوز، ازاي تخزن جلوكوز بصوره ثانيه از فات. ما انت لما تاكل جلوكوز كتير يعني حلويات وسكريات ونشويات تتخن في الاخر وتبني ايه؟ فات. مش الناس اللي بتاكل رز وعيش ومكرونه وحلويات بيتخنوا في الاخر؟ فده برضه هيبقى انابوليزم. او تحول الجلوكوز الى مشتقات مهمه لها فوائد ديريفيتيفز، ده برضه انابوليزم. اخر الشابتر بتاع الكربوهيدرات مرض مشهور اللي هو زياده الجلوكوز في البلازما اباف نورمال، اللي هو اسمه مرض بالبلدي السكر، او اسمه ايه؟ دايابيتس ميليتس. وهنا مرض دايابيتس مرض منتشر جدا في العالم. هناخد ازاي بيحصل الدايابيتس، ازاي الجلوكوز بيعلى، الايرور، فين الايرور، وهناخد كمان الاعراض الكلينيكيه بتاعه زياده الجلوكوز في البلازما، والكومبليكيشنز اوف دايابيتس، لانه بيعمل مضاعفات تاثر على الاورجنز كلها، على السي ان اس، على الكارديو فاسكولار، على الكيدني، على الريتينا، على كل حته. وعشان كده انت كطبيب بعد كده هتقابل مرض دايابيتس في كل حته.
وانت جراح هتقابل مرضى السكر، وانت بتاع نسا، وانت بتاع بطنه، بتاع اطفال، بتاع عيون، كل ده هيقابل مرض دايابيتس. ومحدش هيديكوا اساسيات الدايابيتس صح الا بتوع البايو كيمستري. وبعد كده هتكبروا المعلومات في الفارما وفي البطنه بعد كده. في اخر الشابتر الكربوهيدرات مرض مشهور اللي هو مرض الايه؟ الدايابيتس. وفي وسط الشابتر امراض وراثيه كتير. الشابتر اللي وراه اسمه ليبيد ميتابوليزم. انا مش هراجع عليه بالكيمستري بتاع السنه الاولى، خدنا بالكيمستري، احنا هناخد حته صغيره صفحايه على قد بس نفتكر الليبيدز اللي هتفيدنا في الميتابوليزم. انا ما برجعش على سنه اولى كامله، انا براجع على الحته الايه؟ صغيره اللي تفيدني بس عشان افهم سنه ثانيه. فليبيد كيمستري في الاول كده مراجعه سنويه، انواع الليبيدز في الدايت والدايجيشن اند ايه؟ ابزوربشن، حلوه مرايه. وبعد كده الشابتر بتاع الليبيد فيه ايه بقى؟ الميتابوليزم ده. هنكتشف ان جميع انواع الليبيدز كان فيهم المركب اللي اسمه الحامض الدهني فاتي اسيد. فازاي برضه افتته واكسده واطلع انرجي ان ذا فورم اوف اي تي بي، يعني فاتي اسيد ايه؟ كاتابوليزم. والامراض الوراثيه بتاعت الفاتي اسيد كاتابوليزم. النص الثاني بتاع الشابتر بتاع الليبيد ميتابوليزم فيه ايه؟ طب لو الفاتي اسيد بزياده والطاقه بزياده، طب ما نخزنه. نركب 3 فاتي اسيد على المركب ب 3 كربونات اللي اسمه جليسرول، وتعمل حاجه اسمها الدهون الثلاثيه تراي اسايل جليسرول. ده مش كاتابوليزم، ده بنيت حاجه ضخمه من فتافيت صغيره، ده اسمه انابوليزم. او حول الفاتي اسيد الى مشتقات مهمه لها وظائف. احنا خدنا هرمونات لوكال موضعيه اسمها بروستا جلاندز ليكوتراينز، دول بيشتقوا من فاتي اسيد. بس سنه ثانيه بقى هناخد تفاصيل ازاي بجيبهم من بروستا جلاندز ليكوتراينز من فاتي اسيد، خطوات، وفائده البروستا جلاند فيسيولوجيكال امبورتنس، بيعملوا ايه؟ وليه في ادويه بتنشن عليهم؟ يعني هنا تفاصيل اكتر وتطبيقات اكتر. وفي اخر الشابتر بتاع الليبيد مرض مشهور. من ضمن مركبات الليبيد اللي هناخدها غير الفاتي اسيد مركب اللي اسمه كوليسترول، له فوائد واكشنز وفيسيولوجيكال امبورتنس في الاصل. بس زياده الكوليسترول في البلازما بتخليه يترسب في جدار الاوعيه الدمويه ويعمل مرض مشهور اسمه تصلب الشرايين او اثيروسكليروسيس. في البايو هتديك الاساسيات، هتعرف ايه العوامل المساعده والاسباب المباشره اللي تزود الكوليسترول في البلازما يعني تعمل اثيروسكليروسيس. وانت في اي فرع في الميديسن هتقابل برضه اثيروسكليروسيس. مش لازم تقابل العيان بعد ما يتدهور حاله ويبتدي ينسى وما يجمعش والكلام ده، ممكن تقابله في الاول وهو لسه عنده في الاول هايبر ايه؟ هايبر تنشن نتيجه الايه؟ زياده الايه؟ كوليسترول. فمرض في الليبيدز اخر مرض مشهور برضه اثيروسكليروسيس. وفي وسط الشابتر امراض وراثيه كتيره. الشابتر الثالث بتاع البروتين او الامينو اسيد ميتابوليزم. في الاول ازاي اعمل دايجيشن بروتين، افك البيبتايد بونز، افك البروتين الى فري امينو اسيد، واعمل بعد كده ابزوربشن ازاي، يعني دايجيشن قد ايه. وفي كل مره على فكره تاخدوا الدايجيشن وابزوربشن في كربوهيدرات ليبيد امينو بروتين، هتلاقوا امراض وراثيه في الدايجيشن قد ايه، ابزوربشن برضه. نص الشابتر بتاع الامينو اسيد ميتابوليزم الاولاني برضه استخدم الامينو اسيد از سورس اوف انرجي، افتته اكسده واطلع طاقه، اسمه امينو اسيد كاتابوليزم. بس وانت بتاكسد فات الامينو اسيد تطلع انرجي، بيطلع ويست برودكت زباله مركب سام اللي هي NH3 اللي هي الامونيا. هتاخدوا امراض اسباب زياده الهايبر، بتعمل زياده في الامونيا، اسباب الهايبر امونيا لانها بتموت. هتاخدوا بتموت ازاي؟ بتاثر على البريد ازاي؟ وهتاخدوا اسباب الهايبر امونيا. الناس اللي بيجي لهم فيروس سي ويجي لهم ليفر سيل فيلير بيموتوا من الهايبر امونيا، لان الليفر هو المسؤول عن التخلص من سميه الامونيا دي. نص الشابتر الثاني لو عندك اناف انرجي ومش عايز تاكسد الامينو اسيد، ازاي تحوله لمشتقات مهمه، مش تبني بروتين. مش بس كده، الامينو اسيد بطوله لوحده من غير ما يعمل بيبتايد بونز مع حد، ولوحده ممكن يتحول لمشتقات مهمه، انواع كتيره من النيورو ترانزميترز. يبقى ده مش كاتابوليزم، ده برضه انابوليزم. وامراض وراثيه كتيره، ميتابوليك ايرورز في الامينو اسيد ميتابوليزم. فهنا 3 شابتر الكبار دول كربوهيدرات ليبيد بروتين يمثلوا تلتين المنهج، والفارق عن سنه اولى. اولا more clinically correlated، امراض مشهوره جدا، دايابيتس، هايبر كوليسترولينيا، اثيروسكليروسيس، هايبر امونيا، وامراض وراثيه ولا 20 30 مره تكون السنه دي. يعني عكس سنه اولى اللي كان فيها
رغي كتير من غير امراض تقريبا، حاجات قليله. دي كل شويه تلاقي ايه ديزيز في امتحان اخر سنه اصبح كله كيسز امراض يعني. نمره 2 غير مور كلينيكال ريليتد. الشابترز هنا عشان مش بتوصف شكل مركب زي سنه اولى. سنه اولى كيمياء وصفيه بتوصف البروتين، توصف الليبيد، لا ده انت بتقول وانت بتفاتت وتاكسد جلوكوز ازاي المركب ايه اللي هو المفروض جلوكوز هيتحول لمركب بي الى سي الى دي 10 12 خطوه. يعني هنا هتضطر لازم تفهم اكتر وتحفظ بالتالي اقل. سنه اولى كنت بتحفظ كتير والفهم يبقى ايه؟ اقل. هنا بالعكس لازم تفهم كل مره. وهنا ده اللي هيسهل تثبيت المعلومه، انك لازم كل مره لازم تسال السؤالين اللي هتلاقي لهم اجابه في 99% من الحالات. هاو يعني الكلام ده حصل ازاي؟ and why وبيحصل اصلا ليه؟ سنه اولى غالبا ما بتلاقيش اجابه لما تقول هاو and ايه؟ واي، لكن هنا الخطوات اللي ورا بعض دي بتخليك تسال ازاي حصل الكلام ده؟ تلاقي اجابه. طب ليه بيحصل بالطريقه دي؟ برضه بتلاقي ايه؟ اجابه. واظن كده بيتثبت المعلومه ايه؟ اكتر. فتفهم اكتر على عكس سنه اولى وتحفظ اقل. الناس بتقول حتى لو احنا فهمنا كويس قوي وحفظنا اقل والمعلومات بقت ثابته عندنا، ان المعلومات في الاخر برضه بتطير، ورغم ان هو فهم وحفظ قليل وفهم كتير، المعلومات في الاخر برضه ايه؟ بينساها بسرعه. مشهور عن الكيمياء حتى لو فهمتها كويس وذاكرتها حفظتها انها فولاتايل، يعني ايه؟ طياره. لا بتغلب على الصعوبه دي بالاتي: لما كل ما اذاكر جزء معين اراجعه بالورقه والقلم. يعني ايه بالورقه والقلم؟ مش مطلوب باراجراف رغي اكتبه تاني على الرايق، لا. لكن لو خطوات ورا بعض ايه بيتحول لبي سي دي وانا استوعبتها وذاكرتها اكتبهم بخطي على الرايق طالما فهمتها واستوعبتها الخطوات بتاعت الرياكشنز. وهنا احتفظ بالورقه اللي بخطي حتى لو كانت شخبطه شويه، بس انا فاهم معناها عشان هي خطي، وراجع من خطي افتكره ايه؟ بسرعه. عشان الرابد ميمورايزيشن افتكره بسرعه الورقه الخطي اللي انا راجعت فيه ده مهم قوي بالنسبه للمفويز الطويله. زائد بقى كمان اللي بيثبت المعلومه اكتر الحل المستمر لاسئله ايه؟ الام سي كيو. كل ما اخلص جزء احل اسئله الام سي كيو بتاعته، هتلاقيها جوه الورق اسئله الام سي كيو كل فتره، او معايا اصلا كتاب ام سي كيو. انا هقول لكم ان في دكتور عبد الرحمن برضه عامل كتاب زي السنه اللي فاتت برضه ايه؟ ام سي كيو، بحيث كل ما اذاكر جزء احل اسئله اول باول بتثبت المعلومه وبتظبطها. ممكن اذاكر شيء وافهمه مقلوب وانا فاهم ان انا فاكره صح، ان انا فاهمه صح وهو مقلوب. السؤال حل ام سي كيو بيظبط طريقه الفهم بتاعتي. يبقى انا راجع الورقه والقلم التفويض واحل ام سي كيو، ما اقعدش بس كده اناموا واكتئبوا ايه؟ ما انا هتذاكر من غير حل بقى بس ام سي كيو الدرجات ترتفع الى 80-90%. الناس في المحاضره قالوا لي احنا بنذاكر وبنلاقي بعد كده الام سي كيو مختلف عن المذاكره اللي احنا ذاكرناها عشان ما احلش وما ايه؟ ما اتدربش. تلاقي سنه ثانيه بتحل نوعين من الام سي كيو، كتاب الدكتور عبد الرحمن زائد الام سي كيو اللي انا بنزله لكم اللي هو بتاع الامتحانات الايه؟ القديمه. انا عايز اقول لكم ان بتوع سنه ثانيه زمايلكم السنه اللي فاتت كان حظهم حلو، امتحان اخر السنه يبقى عندهم 60 ام سي كيو، جالهم اسئله كتير قوي من اللي انا كنت منزلها لهم بتاع الامتحانات القديمه. مش معناه ان الكلام ده هيحصل لكم لازم، مش هيحصل كل سنه كده، لكن على الاقل لو مش السؤال يتكرر على الاقل الفكره هي اللي ايه؟ بتتكرر. فحل ام سي كيو كتير مهم لتكرار، مش السؤال نفسه، التكرار لايه؟ الافكار بتاعت الايه؟ الاسئله. ما حدش يفتكر المذاكر ويلا اروح انام، لازم احل ايه؟ الام سي كيو. وبرضه في اخر السنه اسئله الاسم، مش عارف بنزل لكم سنه اولى اسئله اسم بموديل انسر، المفروض اعمل كده برضه قرب اخر السنه، اجيب المذاكره بتاعت اسئله الاسم وابص الموديل انسر بتتجاوب ازاي. حل اسئله مهم جدا. هل المنهج هو كربوهيدرات وليبيد وامينو اسيد ميتابوليزم وبس؟ لا، ده تلتين المنهج. فاضل بقى ايه في التلت الاخير؟ بتاكلوا برضه مينرالز، يعني تاكلوا كالسيوم، ايرون، كوبر، يعني في حاجه اسمها مينرال ميتابوليزم وفيها امراض. الايرون لو ديفيشنسي واسبابه واعراضه، ولو ايرون اوفرلود زياده الايرون بيعمل امراض. الكوبر في ديفيشنسي واوفرلود. الكالسيوم في هايبر كالسيميا وهايبو كالسيميا وهكذا. مينرالز ميتابوليزم. وايه تاني بتاكلوه؟ فيتامينز. ما الفيتامينز دي في سنه اولى هي اللي بتدي مشتقات اسمها كو انزيمز اللي بتساعد الانزيمز في الرياكشنز بتاعت الميتابوليزم. يكون انت خلصت الميتابوليزم
وشفت الرياكشنز المختلفه، وكل انزيم عايز كو انزيم اسمه ايه، والكو انزيم ده اصلا مشتق من فيتامين. تلاقي تجميعه مهمه قوي للفيتامين ميتابوليزم، مصادر الفيتامين. طب ايه اسباب الديفيشنسي؟ النقص، وايه الانزيمز اللي بتتاثر؟ كانت عايزه الكو انزيم اللي جاي من الفيتامين ده، او فيتامين توكسيستي زياده منه بتعمل مشاكل برضه. شابتر مهم. يفضل ايه تاني بناكله او بيخش جسمنا؟ مركبات اجنبيه. كلكم اضطريتوا تاخدوا مركبات اجنبيه زي الدراجز، اخدتوا اسبرين، اخدتوا انتي بايوتكس، ازاي جسمكم يتخلص منها. شربتوا حاجات زي كده فيها مواد حافظه، مركبات اجنبيه. اكلتوا خضار وفاكهه مرشوش عليه مبيدات حشريه. فازاي جسمك يتخلص من المركبات الاجنبيه اللي ممكن تعمل كانسر؟ وده اخر شابتر في المنهج اسمه ميتابوليزم اوف سترينج كومباوندز، باللاتيني اكزينوبايوتكس، يعني سترينج كومباوندز. في حاجه اخيره برضه في التلت الاخير من المنهج. طبعا انت اتبحرت في الدايت قوي كده، يبقى لازم تاخد شابتر اسمه نيوتريشن. لو اكلت كام جرام كربوهيدرات في اليوم، وكام جرام فات، وكام جرام بروتين، يا ترى هيدوك كام سعر حراري كيلو كالوري؟ ويا ترى حسب النشاط بتاعك انت نشيط قوي ولا متوسط ولا كسول قوي؟ يا ترى الكالوريز اللي اخدتها السعرات الحراريه هتحسبها ازاي؟ يا ترى دي هي اللي انت محتاجها فعلا فاذا جسمك يفضل وزنه ثابت، ولا دي سعرات حراريه اعلى من اللي انت محتاجها يعني اكلك بزياده يعني هتتخن، ولا دي سعرات حراريه اقل من اللي انت محتاجه يعني هتخس؟ ففي شابتر مهم اسمه ايه؟ نيوتريشن. وتعرف اساسيات النيوتريشن اللي تخليك بعد كده تفهم الناس اللي بيعوقوا في التلفزيون ويقولوا كلام فارغ، تفهم بيعوقوا ويقولوا ايه؟ اللي هو بتوع التغذيه، بتوع الرجيم والكلام ده، لو في كلام كتير بيتقال يبقى كلام فارغ وعك واي كلام. فتفهم بقى كان المفروض يقولوا ايه. ده المنهج بتاع سنه ثانيه، اختلافاته عن سنه اولى. مور كلينيكالي كورليتد، امراض كتير ياما على عكس سنه اولى. نمره 2 الشابترز مرتبطين ببعض. كان في سنه اولى ممكن ما ذاكرش بروتين وابتدي اذاكر الليبيد ما يجراش حاجه. ممكن ما ذاكرش ولا البروتين ولا الليبيد واذاكر الدي ان ايه، محدش برضه يحس بمشكله. يعني الشابترز ما لهمش علاقه ببعض، يعني كل واحد كان بيذاكر من اول وجديد. لا هنا لا. هنا الخليه اللي اكسدت الجلوكوز هي نفس الخليه اللي هتاكسد فاتي اسيد. هي نفس الخليه اللي هتتعامل مع الامينو اسيد. فالشابترز المعلومات مرتبطه ببعض. فاذا اذاكر الكربوهيدرات ميتابوليزم تديني بيز معينه استفيد منها في الليبيد، استفيد منها في الامينو ايه؟ اسيد. دي حاجه مفيده. بس عيبها بقى طالما كله مرتبط ببعضه ان انا زي السلالم المتدرجه، لو وقع مني سلالم في النص يعني ضيعت مرتين ثلاثه اربعه ما ذاكرتهمش ما حضرتهمش، هلاقي المره اللي بعديها كاني بسمع حاجات ايه؟ طلاسم، لانها حاجات مترتبه فوق ايه؟ بعض. فيا ريت ما اوقعش في النص. طب انا تعبت في النص، عييت، غبت مرتين ثلاثه، هلاقي ناس بتسجل، هروح انا اشوف التسجيلات ديت صوت وصوره، اشوف الاجزاء اللي وقعت ايه؟ مني اول باول، ما اسيبش نفسي اقع خالص، انا نفسي مش عارف اكمل الدرجات السلالم اللي بعد كده يعني. مور كلينيكال كورليتد، الشابترز ليها علاقات واضحه مع بعض على عكس سنه اولى، فالمنهج بيتفهم اكتر وبيتحفظ اقل، فالمفروض انه ألذ من سنه اولى. طلبه خاطر ما يفتحوا الكتاب او الورق بيشوفوا معادلات كتيره، بس نفهم انك اللي هيحصل هتلاقي تدريجيا هتلاقي احنا بنقول ألذ من سنه اولى ليه؟ بيتفهم اكتر ما ايه؟ ما يتحفظ. الميزه ايه بتاعته. دي خلاصه المنهج بتاع سنه ثانيه. ولو حد عنده سؤال معين يساله، خوف من حاجه، عنده تعليق على حاجه يساله. المفروض نبتدي كاربوهيدرات ميتابوليزم واولها كربوهيدرات كيمستري. كربوهيدرات ايه؟ لو حد عنده سؤال يقول. قول السؤال اللي عايز تقوله. هنا طول السنه حد بقى كسب انت ده جريء وهم كلهم ساكتين قال يعني فاهمين. ده انا ارفع ايديا اقول فين انتوا عباقره. انا بقى اللي الوحيد مش عبقري، انا عايز اعرف الكلام كله ده معناه ايه؟ يعني مش عيب يعني الواحد ما يكسبش بايه؟ السؤال يعني. خلاص يعني انتوا خلاص كل حاجه فاهمينها وهيحصل كذا شوف متاكدين.